اولا السلام، اما بعد مزينة دريري لو كان بعقلو. المهم مرحبا بكم في باربيكيو تريبر، معكم الكوهن عثمان. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش غنصاوبوا بيضة. هذه في خاطر هذاك اللي ما كيعرف يصاوب حتى شي بيضة، ولا هذيك اللي ما تعرف تصاوب حتى شي بيضة. وعزيزي المشاهدة، عزيزتي المشاهد، باش تصاوبوا بيضة غادي خصنا هاد المكونات اللي تتشوفوا. خلاها مولاها ويا البيضة ويا البيضة، ربي يهديك. بيضة وحيده الله يجعل البركة، شي بركة ديال زويته بلديه، اثنين بحال ديال المليحه واثنين بحال ديال الكمون. وعلى بركة الله يلا نبداو. ارى لينا الطريقة الثانية باش غادي نعاودو نصاوبو بيضة. ما كاينش اللي ما كيعرفش يصاوب بيضة حتى بسلتيها صح. بالنسبة للطريقة الثانية عندك عاوتاني يا البيضة ويا البيضة، ربي يهديك. عندك زويته رومية شي بركة، شي اثنين بحال ديال المليحه واثنين بحال ديال الكمون، الله يجعل البركة. نعاودو عاوتاني نبسلو عليكم. كنعرفوا ان كلشي كيعرف يصاوب بيضة، ولكن غادي نصاوبوا الطريقة الثالثة هاد المرة هادي بالفرماج. حاصل الله يهديني على هاد البسالات اللي فيا. المهم عندك هاد البيضة في الدجاجة، شي شوية ديال الفرماج ايضا، وبزيقه ديال الزبدة. وهنا قد تنتهي بيضتنا. كيف قالوا الناس اللواله، الله يخلف على من نفق ويعطي الصحة اللي ضرب الشجر. يلا شوفوا.